مستر خليل، عقدتك من سمير جعجع. ظهر من الحبس حاطط براسه بده يخلص من سلاح حزب الله، فشرت طويلة على رقبته. ايه جمهوره مضلل. ليه مش جمهور تيار الوطن الحر هو مضلل؟ لا. من كل عقلك بعدك عوني يا زلمة. كنت بعمل له كفين. اتحدى حدا قدر ضبط علي ملف، كل شيء بقوله لك هالقد قصير. ما تعبت؟ قلة اخلاق خاصة من ديما صادق، مثل هاي وحدة بدها تلبس ديكولتيه. ما لك، انت عارف انه ما لك حق، انت عارف انه الي حق ونص. ليه فاتح عليها فتوح؟ خلصت مشكلتي. خلصت؟ صلحته؟ هون خلص. إذا بدك تسميني عميل أنا بفتخر كون عميل. قبل ما تحط الفيديو لأنه بدي فوت كسرك أنت والفيديو، جاي يفك لك رقبتك. هو وين جو؟ أنت عارف هلا شو رح يصير على ال social media وبالشارع؟ أنا لا. ما بتعتذر. المجهول مع رودولف هلال، السبت 9:30 المساء على صوت بيروت انترناشونال.